اسمعي ما تقطعيش. واش هذا grave ولا؟ هو مريض بزاف. شوفي، انا دوك نوصل لك القضية tout de suite، ومن بعد نوصل واحد المريض للسبيطار. هكذا استنيني، هاني جاية. ما هذا كا واحد اخر tragique هذا. واش صرا له بروفيسور؟ هذا كي جابوه مدقدق، واش نقول لك، pièces détachées. ايه، وما جينا نرقعوه يا حسرة، رقعناه ورديناه bien كلبو bien ولا. بصح علاش راهو هكذا بروفيسور بعد ما ترقع؟ ça y est كلاك ورطو، خلاص مات. مات؟ اه. يا اخي داويتوه بروفيسور خلاص؟ إيه، قلت لك داويناه ولا لاباس عليه، ومن بعد ديك البارح مانيش عارفه جا حمار الليل ولا ما على باليش وطاح لنا من البنك مات. la faute تاعو يا اختي، كلا بزاف هذيك الليل. ايا روحي نزيد نوري لك واحد اخر. واخا. موتى بعد هنايا cas spécial. هيا برا، واش راكم البنات؟ واش عندهم هذوما بروفيسور؟ هذوما خواتات، يخالطوا بزاف القطوطه، surtout هذيك تخالط القطوطه نتاع الزيكو. Alors نعيط لهم les deux sœurs siamois. بصح بروفيسور عندهم سيروم واحد والاكسجين واحد. إيه خواتات bien sûr، الاكسجين داله بداله، ها شوفي داله بداله ويتخلطوا معاهم كيف كيف، خاطر خواتات واش بيك؟ بصح بروفيسور سمحي لي، même الا كانوا خواتات le groupe sanguin تاعهم ماهوش كيف كيف وعندهم une seule poche تاع الدم. ايوا جيتي اليوم حبيتي تعلمينا دوقاتك، نعرف يماهم بنات الحاجة مانو خواتات، ها يتشابهوا ولا les analyses علينا واش بيك؟ درتي لهم les analyses؟ واحدة برك والاخرى اختها. ها هاكي درتي لي الشك، شوفي انا نعرفهم bien، انا هادو ما ترباو عندي هنا في السبيطار، فهمتي؟ ها شوف ورا قلبك بنتي، هاك ها اليوم ويضرب العلاوي، ها علاوي ويضرب، ها هادي تاني علاوي. لو البارح هادي ضرب بروالي، الاخرى تاني بروالي، وساعة الزندالي. خيات. هاي اقعدوا tranquilles البنات. ها. شنو كان ما ديناش قضية تاعك للدار؟ هيا بلع فمك. واش؟ نعم. واش راك تسنى في ال rendez-vous تاعك؟ نعم، نستنى في ال rendez-vous تاعي. هو درك تجي، درك تجي. دوك تجي. مخي واش لاباس؟ مريض بصدري. مريض؟ نعم. وباب صدرك عندك لازمه؟ صدري عندي لازم، متكيف بزاف. تكيف بزاف؟ نتكيف بزاف. ال blonde ولا ال brune؟ نتكيف les blondes. نقدر نبدل. ما عندك اللهجة بزاف. بدل. با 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 با. كي نطلع في الدروج تحكمني النهجه. ما حبس الدخان اخويا، حبس على عليك، حبس حبس. يا تكيف التكيف بكل. يا ولد الدمار، يا ولد الدمار اخويا، تقول تكيف. قدام باكي تكيف في النهار قدام. تكيف 3 4. على عليك. يا ولد الدمار اخويا، الدمار كيف ما تكيفش؟ على بالك بعد الشهر كون كش ما يلقاو عندك حاجة واحدة المرضي لطيف. واش هو اخويا؟ قول لي بك، قول لي بك، قول لي هضر بك يا حمار. شنو نقول لك؟ واحد المرض. واش هو؟ قول لي بك. ما نقدرش نقول لك على اسمه. واش كاين هذا؟ شوف. يحكوك هنا. ومن بعد يحلوا لك هذه البق. لطيف. ومن بعد يخرجوا لك تفيهم من هنا. يا حبيبي بركان، بركان يا حبيبي. وتقعد تتنفس منه. حتى من الهضرة تقعد تهضر منه. تفضل الحاج. اسمح لي. على عليك. اسمح لي. إيه، جاش الطبيب. سير. طلع على خير. سميرة، خلي لي شوية سيغام، امبارح ديتي لي كلش، وداير الدوخة بدات تحكمني. ما كاش ما نمدلك والو، انا تاني راني مريضة. جيبي الاكسجين، كملتيه كاع. مالا ياك نروحو للدار ونبيع لماما. وعلاش يا اخي كلشي انا نتقاسموه نص نص؟ كيف هذا انا نتقاسموه نص نص؟ انا البارح كي كنت راقده تي سرقتي لي شويه. خليني يحم باباك، راني مريضه. ما زلتوا بالطوايش ديالكم. يا بنات الحاجة مانو، قعدوا tranquilles. Surtout انت يا الفقسه الكبيره، على ديتي لها البارح السيرة؟ ها قطرة سيروم بعد تعزيها في اختك الصغيرة هذيك مازوزيه مسكينه. ها قعدي tranquille، حقرتيها. شوف les globules rouges، les globules blancs عمرهم ولا يتضربوا، انتم اخواتات تضربوا. هاي اقعدوا tranquilles باش غدوه نجيب لكم شوية دم. اليوم عطيتكم ال A وغدوه نجيب لكم ال O، ياك؟ Allez، à tout à l'heure. ريح يا الحاج، ريح. ايه هكا. شوف يا الحاج. نعم. دواك راهو في يديك. ايه. حبيت تبرى، حبس الدخان وما زيدش تدور به. يا والله غالب يا بنتي، الله غالب، لازم تقولي لي نقص باش نحبسو، ما نقدرش نحبسو. لا لا يا الحاج، تحب تبرى، الدخان يحبس، ما تزيدش تكيف. نعمل مجهودي. صح. شوف درك نعطيك دواء. كورفازال. ايه. عطيني كورفازال. ايه ما عليه. Comprimé numéro 2. ايه. واحد الصباح، واحد العشية. صح. وزيدي لي باراجان. Comprimé كاني. لا لا، مش comprimé. معليش. Injectable intramusculaire. ايه. يساعدني معليش. مليح. صح. زيديني vitamine B1 B6. هذا ما كان. وكان زيدي لي تكملي لي فولتارين suppôt، واحد الصباح، واحد في الليل. ايه معليش، خلصت؟ خلص. صح الحاج. شوف الحاج، هذه l'ordonnance. نعم. وهاك ستيلو، كي تكمل تكتب اعطيني signer. واش حسن، هذا هو ال cobaye؟ هذا هو، ايه. اديه ال bloc باش ندير له opération. تقطعوا رجلي. شي هذا لا رجلك المريضة. عندي 5 سوايع انا نستنى. والو والو، 5 سوايع انت السنة هذه والو. ايه، ولا رجل اليمنى ولا اليسرى؟ اليمنى ولا اليسرى؟ تقطعهم في زوج. لا والو، رجلك هذه يا حسرة. شوف شوف، اسمع يا ولا تشوفوا نحكي لك حكايتي. انا يا انا اللي قدامك تشوف فيا بالطول نتاعي، ها والله الشيء اللي صرالي من المحال محال، كنا نحكيها لك تعرف شي ما تمنش. هذه رجلك هذه والو يا حسرة. شوف، كنت واحد الخطرة كنت في stage في لندن. ايه يا خويا، واحد الليلة والتليفون يصوني، خلعت يا والله قلبي غير بيحبس. عرفت هو جا من البلاد، عرفت يا المراة اللي كانت تعيط. هزيت التليفون، قلت واش لاباس خير؟ هاك تعرف العبد كي يقعد في الخارج ايه، قالت لي الطفل راهو في حاله. تمني ولا ما تمنيش؟ انا بكمالي هذا شوف معك، والله العظيم ما نزيد عليك كلمه. خرجت من l'hôtel هكذا كنا نجري بالخلعه، حكمت طاكسي رحت l'aéroport، ما لقيت حتى واحد. ايه تما بعد في لندن، كيف ندير؟ ما لقيت والو، ما لقيت لا طيارة للجزائر، ما كان والو يا خويا. تما بعد الحق لقيت واحد جماعة هكاك معرفه، هكاك جاو فايتين يعرفوني انا، عرفوني الحق، عرفوني الحق، هزوا عليا بيا من تم directement الطيارة الاولى اللي هبطت لبرشلونه. Scalpel. Bistouri. نشفي لي العرق. نكمل هذا بيونه. اه مازال ي respirer، مازال. Coupe-ongles، coupe-ongles، Coupe-ongles. شوفي شوفي صباعتي كيف راهم مسخين. شوفي، قلت له قبل ما تجي لعندي روح دير la manucure. ما عندناش coupe-ongles. ما جيبي بقى نقي له هذايا المسخين قاعد. ايه بيونه. واش درتي البارح؟ يا ودي واحد العرس لقيا قاعيتك بو عليا. حتى انت تاني رحتي للعرسه، انا تاني رحت البارح. وانا ما جبتلناش الحلوه. بوه على هذيك الحلوة المسوده. هما تاني داروا البغرير. حاين ندب مسود قاعيتك. انا تفرجت فيلم في التلفزيون. حبسوا. واش من الفيلم؟ Urgence. انت نهار كامل وانت تزابي. واش يا رجلك هذه ولا والو؟ انت ما هبطت لبرشلونة وصلت على 6 تاع الصباح. تما الحق صحابي اللي في لندن عيطوا الجماعة تاع برشلونة يستناوني تما، والله العظيم جابوا لي ليموزين، ركبت يا باللورا يا، بصح هكاك قلبي مازال خلعان يا خلعان. انا تشوف يا والله خلعان يا حسرة وش والو. تما في برشلونة تما هزوني بالسيارة وداوني l'hôtel، قالوا لي ترتاح شوية، ما قدرتش نصبر، ما قدرتش نصبر الطفل. حاله كبيرة، صرا ما صرا بيا. ايه ومن بعد جاو طبطبوا عليا واحد الساعة من بعد في l'hôtel هذيك، قالوا لي ما كاش طيارة للجزائر. قلت لهم نروح، لازم نروح. راك تخيل ولا راك تخيل بن عمك، تخيل واش راني كنت في واحد الحالة، قلبي غيخرج كنت راديها. ماشي رجلك هذه والو. يعني من تم الحق لقاو الطيارة هبطتني حتى لمارسيل. مارسيل تما المعرفة بكل باكل جماعة بكل كاع بكل يعرفوني. واقيلا la tension تاعو بدات تهبط. ما شتيش واش كلا يا الحبيبة، ما شتيش هادي بكبوكه، هذا رايب c'est normal تطلع، يجوا معمرين كروشهم. جيبي يا scalpel عاودي جيبيه. هنا الطفر فينا نقو والله العظيم. هذا ما شكيتش يطول هذا. قلت لك في مارسيل تما واش نقول لك اخويا؟ يا خويا واحد الناس غيارين يا ابن عمي، كي شافوا جماعة دايرين بيا كاك وازني كاك السما غير تاع الصحة صعبوا لي والله العظيم صعبوا لي. وانا هذاك الوقت قلبي دايما هكا وتعرف واش هي، قلبي كان هنا في البلاد. نعيط التليفون عندي في الدار ما يجاوبش خلاص، على بالك كنت راني في واحد الحالة. الحق جا واحد السيد ما نقدرش نقول لك علي كبير، intervena تمني ولا ما تمنيش، انا راك تشوف فيها هذه صراسي لي انا، ولا ركبني في la cabine مع ال commandant. طلعت تما في الطيارة، من بعد هبطت للجزائر. الجزائر الحق بيت مع بوك ويستناو فيا، عندي الحق معرفة بزاف، تعرفوني. شنو هذا؟ وقيلا sonnerie تاع البيت بالك. واه ما نظنش. واه هذا sonnerie تاع portable هذايا، قلت لكم pas de portable في ال bloc. هذه حلي بيونا، وقيلا هذا التليفون تاعي عندي appel بالك يرجع. حلي معليش، هاك هنا راه هنا هو قضل معانا، راه قاعد معانا. بابا portable والله portable تاعي. والله انا فضحت يا سيد احمد، هذيك نهار نسيت ال badge. زيد مرة واحدة اخرى مع malade نسيت المفاتيح نتاع l'auto. عاودوا قالت زيد ال portable، واش حسبتو خزانه؟ لا والو عيطولي. سمعوا هذا ما شكيتش راح ينوض زراق يا محينك. شوف وقيلا ما بقالوش بزاف. اها ايه انا شوف يعني خرجوني directement على منين يخرجوا تاع ال diplomatique هذوك، منين passeport الاحمر. قلت يا سمو يستناو فيا، لحق داوني للدار. وصلت راح نتخاشى، ما قدرتش حتى نطقطق في الباب، والله ما قدرت نطقطق في الباب، على بالك رجليا فشلوا كلش فاشلين يا حسرة رجليك تا كان والو. ايه حليت الباب، جينا قال المراة تضحك والطفل لاباس بيه، واش بيك واش كاين؟ ياك جبتيني نجري يا مراة. قالت لي والو، قالت لي كانت عنده درسه برك نحيناها له. والله قلت له يضحك. إيه. واش راح نحولك رجلك مالها؟ هبطوها وتبقى بوحدها برك. في زوج؟ لا تبقى بوحدها. وحدة تاخذ برايي ولا غير قول لهم يقطعوا لك الاخرى. واش دير بها ولا تقلقك برك. زيد كمل على الاخرى وخلاص. نقول لك كما يقولوها يد وحده ولا ما تصفق. خذ برايي. هيا courage courage. والو والو والو. 8.